تذكرت ليلى والسنين الخوالية وأيام لا نخشى على اللهو نائية، ويوم كظل ظمح قصصت ظله بليلى فلهاني وما كنت لاهية. بتمدين لاحت نار ليلى وصحبتي بذات الغضا تزجي المطي النواجية، فقال بصير القوم ألمحت كوكبا بدا في سواد الليل فذا يا مانية، فقلت له بل نار ليلى توقدت بعليا تسامى ضوءها فبدا ليا، فليت ركاب القوم لم تقطع الغضا وليت الغضا مشى ركاب ليالية. فيا ليل كم من حاجة لي مهمة إذا جئتكم بالليل لم أدري ما هي، خليلي إن لا تبكياني ألتمس خليلا إذا أنزفت دمعي بكالية، فما أشرف الإفاع إلا صبابة ولا أنشد الأشعار إلا تداوية، وقد يجمع الله الشتيتين بعدما يظنان كل الظن ألا تلاقيا. لح الله أقواما يقولون إننا وجدنا طوال الدهر للحب شافية، وعهدي بليلى وهي ذات مؤصد ترد علينا بالعشي المواشية، فشب بنو ليلى وشب بنو ابنها وأعلاق ليلى في فؤادي كما هي، إذا ما جلسنا مجلسا نستلذه توأشوا بنا حتى أمل مكانية. سقى الله جارات لليلى تباعدت بهن الهوى حيث احتللن المطالية، ولم ينسني ليلى افتقار ولا غنى ولا توبة حتى احتضنت السوارية. خليلي لا والله لا أملك الذي قضى الله في ليلى ولا ما قضى لي، قضاها لغيري وابتلاني بحبها، فهل لا بشيء غير ليلى ابتلانية، وخبرت ماني أن تيماء منزل لليلى إذا ما الصيف ألقى المراسية، فهذه شهور الصيف عنا قد انقضت فما للنوى تذني بليلى المرامية، فلو أن واش باليما ماتي داره وداري بأعلى حضر موت تهتدى لي، وقد كنت أعلو حب ليلى فلم يزل بي النقد والإبرام حتى علانية، فيا رب سوي الحب بيني وبينها يكون كفافا لا علي ولا لي، ولا سرت ميلا من دمشق ولا بدا سهيل لأهل الشام إلا بدا لي، ولا سميت عندي لها من سمية من الناس إلا بل دمعي ردائي، ولا هبت ريح الجنوب لأرضها من الليل إلا بت لريح حاليا، فإن تمنع ليلى وتحمو بلادها علي فلن تحمو علي القوافية، فأشهد عند الله أني أحبها فهذا لها عندي فما عندها لي، قضى الله بالمعروف منها لغيرنا وبالشوق مني والغرام قضاليا، وإن الذي أملت يا أم مالك أشاب فويدي واستهام فؤادي، أعد الليالي ليلة بعد ليلة وقد عشت دهرا لا أعد الليالي، وأخرج من بين البيوت لعلني أحدث عنك النفس بالليل خالية، أراني إذا صليت يممت نحوها بوجهي وإن كان المصلي ورائي، وما بي إشراك ولكن حبها وعظم الجوى أعيا الطبيب المداوية، أحب من الأسماء ما وافق اسمها أو أشبهه أو كان منهم مدانية، خليلي ما أزج من العيش بعدما أرى حاجتي تشرى ولا تشترى لي، وتجرم ليلى ثم تزعم أنني سلوت ولا يخفى على الناس ما بي، يقول أناس عل مجنون عامر يروم سلوا قلت أنا لما بي،
بي اليأس أو داء هيام أصابني، فإياك عني لا يكن بك ما بي. إذا ما استطال الدهر يا أم مالك فشأن المنايا القاضيات وشانيا. فأنت التي إن شئت أشقيت عيشتي، وأنت التي إن شئت أنعمت بالي، وأنت التي ما من صديق ولا عدا يرى ندو ما أبقيت إلا رثاليا. أمضروبة ليلى على أن أزورها، ومتخذ ذنبا لها أن ترانيا. إذا سرت في الأرض الفضاء رأيتني أصانع رحلي أن يميل حيالي يمينا، إذا كانت يمينا، وإن تكن شمالا ينازعني الهوى عن شمالي. وإني لا استغشي وما بي نعسة، لعل خيالا منك يلقى خيالي. ألا ليت شعري ما لليلى وما لي، وما للصبا من بعد شيء من علانية. ألا أيها الواشي بليلى، ألا ترى إلى من تشيها أو بمن جئت واشيا؟ لئن ضعنا الأحباب يا أم مالك فما ضعنا الحب الذي في فؤادي. فيا رب إذ صيرت ليلى هي المنى، فزني بعينيها كما زنتها لي، وإلا فبغضها إلي وأهلها. فإني بليلى قد لقيت الدواهية على مثل ليلى، يقتل المرء نفسه وإن كنت من ليلى على اليأس طاوية. خليلي إن ضلوا علي فقربا لي النعش والأكفان واستغفر لي، وإن مت من داء الصبابة فابلغا شبيهة ضوء الشمس مني سلامي. مجنون ليلى.